السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنفصل معكم جلابه بهاد الثوب. ان شاء الله غنفصلوها قصيره، جلابه دروا قصيره، وغتجي قصيره من الامام، يعني كتجي قصيره من الامام على الظهر ب 5 ديال السنتيم بحال هكاك. كتلبس مع لي بوت ولا مع سبرينه، المهم يعني سبور تقريبا، جلابه هكا سبور كتجي زوينه. نتمنى نال الاعجاب ديالكم. الثوب كما كتلاحظوا هو مطوي على 4 هكا، يعني هذا متر ونصف. كنطويوه على 4 وكنخليوه هنايا سنتيم ونصف ديال الامام حيت غنحيدو الحاشيه، وكنبداو نحطو المقاسات ديالنا. هاد الجلابه هذه كتجي دروا، يعني كتجي دروا. نبداو على بركه الله. هنا غنحطو الكتاف ديالنا، الكتاف فيهم 40 سنتيم، وغنقسم السنتيم على 2، غيكون 20 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه، يعني 21. كنحطو هكا، نحطو ديال الكتاف هكا علامه. هذا المقاس هذا كيلبس 42. هنايا البنات كنمسيو الكتف بالعاده ب 3 سنتيم هكا، 3 سنتيمات. كنسطرو السطر ديال الكتف هكا. نتمنى يكون كيبان. وغنبدل البشير بحال هكا. هنا غناخدو 8 سنتيم، 8 سنتيمات هكا، 8 ديال السنتيم، وغننزلو هنايا 3 سنتيمات، وغنديرو تقويره ديال الظهر وغنقطعوها كامله. يعني عاد غنجيو لهنايا نعلمو التقويره ديال الامام. هنا كننزلو ب 16 سنتيم او 15 سنتيم، يعني حسب الرغبه هكا، وكنفرسيوها بهذه الطريقه، يعني مايله في، يعني هكا. نتمنى يكون كيبان ليكم كلشي. هنايا غناخدو النزله ديال الصدر، غننزل هنايا تقريبا ب 22 سنتيم ونضع نقطه هكا. هنايا غناخد الصدر ديالي فيه 28 سنتيم، كنزيد سنتيم ديال الخياطه، يعني كنزيد سنتيم، كنحط هكا نقطه. كنجي هاد النقطه هذه ديال الصدر هي فاش كنبدا كندير هكا ميلان ديال حرده الابط بهاد الطريقه. او نستعنوا بمسطره هذه بيروكي بيستولي هذه، يعني كتعاوننا نفس سطير. ومن بعد في الامام كنقصو هنايا واحد السنتيم ونصف، وكننزلو كتاف بالسنتيم ونصف. هنايا يعني كناخد من هاد النقطه هذه، بغينا ناخد من هاد النقطه لهنايا كننزلو ب 40 سنتيم باش ناخدو الايفازي. هذه غندخلو فيها سنتيم، يعني سنتيم فقط حيت غتكون جلابه دروا. هنايا كننزلو ب هكا، كننزلو ب 15 سنتيم، وكنوضعو النقطه هنايا كما قلت لكم 28 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه، يعني 23. هنايا غنحطو 28 سنتيم هكا، غنحطو 28 هكا. كنلاقيو ما بين هاد النقاط هادو هكا. هنايا من هاد النقطه هنايا كننزل ب 40 سنتيم، كنوضع نقطه. هذا هو المكان ديال الحوض، وكنوضع نقطه، وكنجي ناخذ الحوض ديالي فيه 30 سنتيم، كنحط هكا، كنزيد سنتيم ديال الخياطه، كنحط هكا السطر، يعني كنلاقي ما بين النقاط بهاد الطريقه هذه. نتمنى يكون كيبان لكم الشرح. ومن بعد كناخذ الطول ديالنا، يعني كناخذ من الكتف هنايا منتصف الكتف هكا طول، دائما كناخذ من هذه المنطقه هذه وكنزلو سنتيم. كناخذو هنايا غناخذ طول
متر او 130 سنتيم. الطول ديال السيده 104 نقصت 10 سنتيم يعني باش تجي قصيره شويه. وعاد غنقصر الامام. هنا غنحط كما قلت لكم 130 سنتيم في الطول، هكا 130 سنتيم. وعاد ان شاء الله كما قلت لكم فاش غنقطع غنقصر الامام على الظهر. من بعد كنلاقيو من بين هاد النقط يعني مسطره، وغنخلي مكان ديال الافتتاحات هنايا تقريبا واحد 25 سنتيم كنعلموها. وغنقص هكا كما كتلاحظوا راني نقصت شويه في هاد العرض هكا. هذه جلابه صاله جلابه عاديه، راه هي الفرق يعني كان هنايا كما قلت لكم الامام غنقصوا 5 سنتيم على الوراء، كاين اللي كينقص حتى 10 سنتيم يعني كتجي قصيره في الامام. هنايا غنعلم الافتتاحات غندير 25 سنتيم هكا. هذا هو التفصيل ديالنا. دابا غنقطع الثوب، نقطع هنايا هاد الرقبه ديال الظهر كنقطعوها يعني في الثوب بجوج هكا، يعني ما كنقيدو لا الثوب ديال الامام لا والو هكا. بعد كنقطع هاد الكتاف، المهم انا نكمل التقطيع وغنرجع معكم. من بعد البنات ملي قطعت الثوب هنايا غنجي نفصل الرقبه ديالنا هكا. هنايا غنزل الكتاف، دائما كنزلوهم بسنتيم ونصف باش متجيناش الجلابه كترجع للوراء ديالنا هكا، يعني كنقصوا هاد السنتيم ونصف. هنايا غندخلو تقريبا بسنتيم ونصف. هنايا كما قلت لكم غنقصر الامام غنقصر تقريبا واحد 5 سنتيمات هكا. هذا هو باش غنقصروا الامام على الظهر، يعني باش غنخيطوا كيبان لي الجلابه قصيره من الامام على الظهر تقريبا بهاد الطريقه هذه. هنا دابا بقينا نفصلوا الاكمام. دائما فاش نفصلوا الاكمام المبتدئات ضروري نعاودوها بالمقص يعني ديال حرة الابط. هنايا نديرو كنحطو السنتيم بهاد الطريقه هذه، خرجت لينا 26 سنتيم. هو باش كنفصلوا الاكمام ديالنا. كنزيدو على 4 بهاد الطريقه. كناخذوا العرض اللي بغينا فيكم، يعني كناخذ تقريبا هنايا واحد 27 سنتيم بحال هكاك، يعني باش ينقص الثوب. دائما الحاشيه ندخلوهاش في التفصيل ديالنا حيت كتجي غلط الا بقات في التفصيل. يعني نردوا ليه البال في التفصيل ديال الكمام ولا سميتو ما تبانش، يعني ما ناخذوش المقاس فيها حيت غادي نقصوا من الكم. الا خدينا من المقاس هنايا غنقصوا من الكم. هاد الحاشيه كتكون عريضه واخده سنتيم ونصف. هنايا
الجهه المسدوده كنردو البال دائما المكان اللي فيه الثوب مجموع، يعني كنجيو نقادو الثوب ديالنا هكا. اول حاجه هكا كنقادو الثوب ديالنا، عاد غناخدو الطول ديال الكم في الجهه هنايا المسدوده. الطول ديالكم فيه 53 سنتيم، كنزيدو 2 سنتيم ديال الخياطه. كنحطو 61 سنتيم هكا. هنايا غناخدو 26 سنتيم هكا مائله، يعني كنحطوها السنتيم بحال هاد الطريقه من هاد الجهه المسدوده، كنحطو السنتيم هكا وكنحطو النقطه في 26 سنتيم هكا. هنا تقريبا كندخلو ب 13 سنتيم حتى 14 سنتيم، يعني 13 سنتيم هكا. كنعلمو هاد المكان هكا، كنسطرو هاد السطر هكا مائل، يعني كنسطرو هكا مائل هكا. هنايا كنجيو نقسموه على 2، كنجيو هنا كنقسمو عاوتاني على 2 هنا على 2، يعني على 4 في المجموع. كنزيدو هنايا 1 سنتيم هكا، وهنايا كنجيو للمكان ديال النقطه ديالنا، وهنا كننزلو بسنتيم هكا. ها هو الكم ديالنا بكل سهوله. عاد كنعاودو ليه المقاس، يعني كنعاودو ليه سنتيم، كنعاودو العبار هكا، وكناخدو العرض اللي بغينا. يعني انا غنحط هنايا خدينا 27 سنتيم زائد ناقص، يعني ناقص سنتيم ديال الخياطه ديال الكتاف، وكنحطو هنايا 26 سنتيم في الكم. هنايا كناخدو الطول كما خدينا من قبل. هنايا غنجيو ناخدو فتحه اليد، فتحه اليد غنحط 14 سنتيم، غنستعمل هاد السوري هذا، يعني دائما كنحطو بهاد الطريقه هكا. كنجيو النقطه هذه بهاد الطريقه، كيجي هو ايفازي، يعني كيجي زوين، يعني المبتدئات هكا نستعمل هاد السوري هذا كيجي احسن. ها هما الاكمام، كنعلمو هنايا الوسط باش كيساعدنا في الخياطه. هنا بقى لينا القب. هنايا البنات غنحط 28 سنتيم او 33 سنتيم، يعني حسب الرغبه هكا. هنايا غنحط 42 سنتيم، يعني كنزيدو هنايا ودينات الا بغينا نخدمو هكا بالسيفه، الا بغينا نخدمو بالسيفه او هذا كنزيدو ودينات كندخلوهم لداخل. كنزيدو تقريبا هنايا 12 سنتيم. هنايا غنحط 33 سنتيم هكا مائله. كندير نحط نقطه، ومن بعد هنايا كنحط 8 ديال السنتيم ديال الرقبه ديال الظهر هكا بهاد الطريقه، يعني هكا. وهنايا كنحط ديك 16 سنتيم ديال الرقبه ديال الامام بهاد الطريقه. وعاد كنزيد هاد الاودينات هادو كما قلت لكم 12 سنتيم. هذا هو القب ديالنا اللي قطعته، يعني كيجي على
بهذا الشكل هذا. ها هما الودينات هادو كيدخلوا يعني في الفينيسيون ديال الخياطه، وكيجي بهذه الطريقه هذه، يعني كيجي زوين. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي مازال مشترك يشترك معنا في القناه، وشكرا لكم على المشاهده. الى فيديو قادم ان شاء الله.